السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم وصفات مجربة مع خديجة. اليوم غادي نقدم لكم ورقة الفيلو اللي كتجي فيها حشوات مالحين وحلوين. كتجي واحد الورقة واعرة رائعة، تقدروا ديروا بها اي حشوة بغيتو. غادي نوريكم كذلك طريقة الاحتفاظ بها، كيفاش تحتفظوا بها في الثلاجة لتبقى عندكم مدة طويلة. وكذلك غادي نوريكم هذه الحشوة الرائعة، هاد البسيطلات باش عمرتهم. الا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنسوش انكم تعملوا لايك واشتراك القناه ديالي باش دائما يبقى يوصلكم الجديد ديالي، وتفعلوا زر الجرس. شوفوا الورقه كيفاش كتجي، بحال ورق الفيلو اللي كيتباع. اول حاجه غنبداو هي نخدموا هاد الورق الفيلو. كيف ما كتشوفوا هو هذا كيكون عجينه كتكون طريه بحال هكا. اللي فايت مستعملو خادمو راه غادي يعرفوا. هانتوما كيفاش هادي راه جوج، وهنا كيبان لكم اللي مزيانه في هذا الورق الفيلو انه كيبقى مده طويله، لان ما كنستعملوا فيه لا بيض لا حليب. اذا على بركه الله غنوريكم الطريقه ديالو. نبداو به هو الاول، عاد نخدموا الحشوه. عندي 2 كؤوس ديال الدقيق الابيض كبار، وعندي القليل من الملح، وعندي ملعقه خل ابيض ولا اي خل متوفر عندكم، وعندي ملعقه ونصف زبده. هاد العجينه هاد سميتو غادي تخدموها وتحتفظوا بها في الثلاجه كما قلت لكم، كتبقى حتى لشهر كامل، يعني ما تخسرش، لانها ما فيهاش شي حاجه اللي غادي تخسرها. داك الخل كيعطي ديك التقرميشه، ديك التهرميشه اللي كتجي في هاد الورقه. غادي نجمعها غير بالماء، العجينه تكون قاصحه، تبقى قاصحه ضروري، لانكم الا رخيتوها ورخفتوها ما غاديش تنجح لكم اكيد، لان الورقه خاصها تكون قاصحه باش فاش تجي تورقي تخدم لك. هنايا غادي نشدها ونخليها ترتاح من بعد ما عجنتها. انا غادي نخلي العجينه ترتاح بعجاله. غادي نوريكم هذا النشا وجوج معالق ديال الدقيق. هادو ضروري، يعني ما تقولوش واش باش ممكن نبدلهم، واش ممكن نستعمل غير الدقيق. لا، ضروري النشا للتوريق، لانه هو المكون الاساسي في التوريق. ضروري انكم تورقوا به. العجينه من بعد ما خليتها ارتاحت شويه، انا ما خليتهاش ارتاحت بزاف، يعني ضروري تخليو واحد نص ساعه باش ما تعذبكمش فاش تبغيو تطلقوها. انا هنا خليتها ما كايناش ربع ساعه غير باش دغيا نخدمها، ولكن ضروري تخليها ترتاح. غادي نديرها بحال هكا باش تسهل ليا التقطيع ديالها. نشكلها كرات صغار اللي يكونوا متساويين في الحجم ديالهم باش يجيني قد قد. من بعد ما شكلت الكرات كيف ما كتشوف متساويين، عملت 8 8، وكل 8 غادي نديرهم بوحدهم. غادي نبدا نقرص فيهم باستعمال النشا. هنا غادي غير باش تسهل عليا وغادي نعاودهم، حيت كيف ما قلت لكم ما خليتش العجينه ارتاحت. من بعد ما تكوروهم بحال هكا خليهم ثاني يرتاحوا باش تجيكم سهله الخدمه فيهم. غادي نحاول نقرصهم على يعني على حجم واحد باش تبقى كل وحده قد وحده، وغادي تجي وحده فوق وحده. غادي نوريكم. انا كتجيني هادي سهله، ما فيهاش الخدمه بزاف، غير هاد النشا هو اللي كيرون شويه. هاد النشا هو اللي كيرون، ما راها سهله حيتاش كتبقى عندك تخدميها، والنهار الاخر عاد ديري لها الحشوه، ولا سيمانه، ولا المهم تبقاي وقت ما بغيتي ديري الحشوه راه كديريها، سواء مالحه ولا حلوه. كيف ما شفتوا كل مره كنحط نشا، عاد كنحط الكره الاخرى. هانتو ملعقه ديال النشا. نعملوا النشا بسخاء، لانه هو مكون اساسي اللي غادي يورق لكم. الا ما درتوش النشا راه ما غاديش تلصق لكم، راه غادي تلصق لكم، ما غاديش تورق مزيان. ضروري ندير النشا حتى نكمل 8 الكرات اللي حطيت.
وكنحط الثانيه وكندير فوقها النشا. علاش كندير نشا في الاول؟ باش ما ننساش، حيت كنخاف ننسى. كنحط وندير معلقه تاع النشا وصافي. هذه هي الاخيره. صافي خليتها واحد شويه ارتاحت. دابا عاد غادي نخدمها كيف ما كتشوفوا، وصيبت الاخرى وحتى هي غادي نخليها ترتاح بلا ما صيبت هذه. دابا غادي نبدا نسرح فيها. نقطه اساسيه، يعني شحال مره خدمتها وكنت اول مره خدمتها لصقت ليا. علاش؟ قرصتها بزاف، بقيت كنسرح فيها بزاف. ملي جيت نفرق ما لقيت ما نفرق، يعني تلصقوا ليا دوك الوريقات. فما نكتروش في التوريق، تورقيها غير شويه وتبان لك، تهزي وتبان لك الورقه راها صافي، راها ولات رقيقه، يعني صافي هذيك الساعه بركه. ما تكتريش التوريق. شوفوا التوريق يعني راه نشا مزيان دايره، حيت الورقات كيرجعوا ليا. انا ما خليتهاش تسرحت بزاف، طرخات بزاف. انا كلشي خدمته في دقه واحده. ها نتوما شوفوا شحال يعني فروزين الورقات، ما هماش ملاصقين، ما كيتلاصقوش. غادي نقادهم باش عاد نخدمهم مزيان، باش ما يكونوش التانيين يتناو ليا لتحت. غنبدا نبقى نسرح وما نحاولش انني نكتر، ما نكترش تسريح تاني. نورقهم. ضروري الحاشيات هما اللي كيبقاو فيهم العجينه غليظه، فضروري نبقى نجيب المدلك في الحاشيه. الحواش ديال العجينه ضروري نجيب المدلك فيهم، حيت هما اللي كيبقاو غلاط. وإلا بغيتو في الاخر انكم تشدوا شي اطار وانكم تقطعوها سواء مربع او لا دائره، الا كنتو غديروها بسيطلات ديروهم دائريين، ولا بغيتوهم بريوات ديروهم مربعين باش تبقى تجيكم سهله ديروا شرائط اللي غادي تخدموا بهم البريوات. ها نتوما صافي كنبقى خدم غير هنا غير الجناب، ما كنبقاش ندير الوسط، لانني الا درت وسط راه غيجيوني رقاق وغيلصقوا ليا الا بقيت ها نتوما صافي. هي هذه الورقه نتوما كتكون رهيفه، غير بالخاطر خدموها وغير بشويه، ولكن راه كتجي رائعه سواء في الحشوات المالحه ولا الحلوه. رائعه مختلفه على ورقه البسطيله اللي كتباع، يعني الورقه البسطيله العاديه. هاد ورقه الفيلو راه كتجي مميزه احسن من الورقه العاديه، كتجي فنه. راه في الفيديو راه غادي تشوفوا هاد البسيطلات كيفاش جاو، راه كيجيو مقرمشين وفنين غزالين، بالاخص الحاجه الحلوه. بغيت نوريكم كيفاش كنحتفظ بهم انايا في الثلاجه. كنجيب الورقه، ها نتوما راه فروزين، ها نتوما راه محلوله. ضروري تاكدوا ان راه بقات محلوله، باش يعني ما تبقوش تدلكوا بزاف، ما تدلكوش بزاف غير تبان لكم صافي راه ولات الورقه مزيانه. كنحبسو، كنشد بلاستيكه وكنتم غادي بحال هكا نتني في هذيك العجينه، والبلاستيكه تبقى تحته هي اللي فارقاهم. شوفوا التوريق، ها نتوما ضروري تبقاو ديروا النشا. هانتوما التوريق يعني عجينه مرقه. دابا غادي نثنيهم ونعملهم في بلاستيكه عاوتاني، ونسد عليهم ما يدخلش ليهم البرد، لان البرد كينشف هذيك العجينه، ما يبقاش يدخل ليهم الهواء. ويتعملوا في الثلاجه غير لتحت ماشي في المجمد، كيبقى حتى الشهر كامل ما عندهم ما يطرى اليوم. وغادي نعمل الاخر بنفس الطريقه. هذه قطعتها انايا قطعتها، حيت دوك الجوانب.
دابا غادي نخدم معكم هاد الورقه باش نوريكم كيفاش كتجي. راه وريتكم في اول الفيديو كيفاش كتجي في البسيطلات. هنا الحشوه، اي حشوه بغيتو ديروا بهم، مالحه او حلوه اللي بغيتو. هنايا غادي ندير حشوه ديال الطون، عندي بصله وعندي فلفل، عندي 2 علب ديال الطون، ممكن علبه واحده كتكفي. هنايا الشعريه الصينيه، عندي الجبن، 2 انواع ديال الجبن، الفرماج، وهنايا عندي الكورنيشون، الزيتون اخضر، وكذلك الورقه اللي غادي نستعمل، وشويه ديال الهريسه. فغادي ندير هذيك الفلفله والبصيله تشحر. كنحاول انه الفيديو ما يكونش طويل عليكم، داكشي علاش كنزرب دغيا، رغم ان هذا الفيديو تعكس ليا في التصوير. نخلي التصوير دايز، ولكن فاش كنجي كنلقاه انه تقطع، ما عرفتش علاش. هنايا غادي ندير البزار وشويه ديال التحميره وشويه ديال السكنجبير. الملح ما غاديش ندير بزاف، راه درت غير شويه قبيله. ما نديرش بزاف الملح حيت عندي الطون والكورنيشون وداك الشيء كامل. هنايا من بعد ما طاحت هذيك البصيله، غادي ندير هاد الشعريه الصينيه غير تشرب ليا هاد شويه العطريه وتشرب ليا ديك الزيت تاع العود، وتشرب مع هاد البصيله صافي. وغادي نطفي عليها. ممكن ديروا فلفله مشويه، المهم كتبقى الحشوه اختياريه. هنا غادي نطفي، عاد غادي نزيد الزيتون والكورنيشون والطون، يعني ضروري نطفي. هنا شويه الهريسه اختياريه، انا عاود نقصت عاوتاني حيت وليداتي صغار ما كيبغيوش الحرور بزاف. هنا غادي ندير شويه ديال الصوص الصوجا، وغادي ندير الطون اللي مسقطرته من الزيت، علبه واحده كتكفي. انا غادي ندير 2 علب، واي طون بغيتو ديرو. هنا راه النار طافيه، راني ما مشعلاش العافيه عليها. هنا غادي نخلي الحشوه تبرد، قلبتها لهاد سميتو، غادي نخليها تبرد وغادي نضيف لها هاد الفرماج، وغادي نضيف لها شويه الموتزاريلا، ونضيف لها شويه الفرماج احمر. ممكن ما ديروا لها والو، غير معلقه ديال مايونيز ولا هاد الفرماج غير باش تبقى تجي معلكه، كتجي بنينه واعره بزاف، بنينه بنينه ديال الطون، فن احسن من ديال الكفته. دابا هذه هي الورقه، حليتها وهانتوما الخدمه ديالها. غادي نوريكم، غنجيب واحد السيركل باش نخدم به. هي راه هاد الورقه راه حساسه، يعني خدموا بها غير بشويه، اختي تبان لكم مقطعه راه غادي تصايب لكم، ما تخافوش يعني. واختها دير غير لمطيها وغادي تجي مقاده في الفران، كتلصق ما كتبقاش مقطعه. هنا ما عرفتش فين مشى ليا الفيديو اللي غادي نخدم به، اللي خدمت فيه. المهم انا غادي ندهن الزبده، وغادي ندير واحد شويه ديال هذا بقاو ليا من هذيك اللي قطعت، فغادي نشدهم ونبقى ونديرهم الوسط باش ما تجينيش العجينه رقيقه الفوق. وغادي ندير شويه ديال الحشو. الملاحظه بغيت نقولها لكم انكم فين ما تبغيو تخدموا حيدوا هذاك النشا، وحتى كيبقى راه كيبقى، غادي نوريكم انه كيبقى، ولكن يعني ما كيدير والو، ما كيبقى مزيان. مزيان هذاك النشا راه هو اللي كيعاون انه ديك العجين، ديك الورقه كتبقى لكم مفرده، كل وحده بعيده على اختها. هانتوما هنايا درت سميتو كما كتشوفوا التصوير راه تعكس ليا. هانتو دابا كيفاش داير. هنايا هاد شويه غادي نقطعو، وقت تقطع الورقه انا غادي نجبرها. هانتوما شفتوا كيف تقطعت من هنا، غادي نشد واحد الشطريف من هذيك العجينه اللي بقات ليا من هذيك الورقه اللي قطعت، وغادي نجبرها ونحطها صافي. غادي ندهنها بالبيض، غادي ندهنها بالبيض. هانتوما كيف ما تشوفوا راه كتبقى فيها داك النشا، ولكن غير دهنوها بالبيض وما تخاف حتى حاجه. كدير حتى واحد شويه ديال الزبده، غادي دهنوها بالبيض، وغادي ندير فوقها واحد التزيين غادي نوريهم لكم. والفران يكون سخون مزيان. التزيين كيبقاو اختياريين. شديت واحد شويه ديال الورقه قطعتهم شرائط بحال هكا، درت ليهم شويه الملح وشويه التحميره وشويه ديال الزيت وشويه ديال بودره الثوم، وغادي نحطهم فوق البسيطلات اللي دهنتهم بالبيض. كيجيو رائعين في المنظر، والتزيين كيبقى اختياري ليكم. البسيطلات هانتوما كيفاش كيجيو. الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي،
الا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش انكم تعملوا اشتراك للقناه ديالي، والى اللقاء الى وصفه اخرى.